وناخذ الوردي. يلا خلينا نشوف الوردي. يابا كله بمبي وترتيبات سحريه، انت ما دا اعرفك. عندك ثلاث اظرف. اربعة. شفت؟ دا شوف بالله دا يصلحوا لي. هو الحرب. عندك الوردي والاصفر والاخضر والازرق، شو تحب؟ والله على ذوقك. لا ما اقدر على ذوقي، هذا حظك. لا انا منطيك من يمه على ذوقك. ما اقدر وغلاوتك، انا لو بيدي كان ويلي. بس يلا شو نسوي؟ انت تختار. انت اختار لنا من يمه. لا انا ما اقدر، لا ما اعرف، انا ما اعرف اختار. اي والله انت هذا حظك وشانسك. اختار لنا الاصفر. الاصفر؟ يلا هذا الاصفر. اي الاصفر والوردي يرهمون، وتحط شال اسود. عين علي يا محفوظ البقى والسلامة. حصلت ويانا 50,000 دينار. مبروك يا عبود. مبروك. ألف مبروك عبود، ربحت ويانا 50,000 دينار عراقي مقدمة من UTV وبرنامج محلتنا، تصرفهم بالعافية يا رب. شكرا جزيلا على اتصالك وعلى مشاركتك ويانا، وتحياتنا لكل أهالينا بصلاح الدين الحبيبة.